ليش في رمضان الإنسان يصير عصبي جدا أحيانا. طبعا تابع الفيديو للنهاية حتى تعرف السبب بعد دراسة طبعا لهذا الموضوع، ولكن تابع الفيديو للنهاية وخليني أراويكم بهذا الفلوج الأجواء ايش قد حلوة هنا. طبعا الأجواء حلوة جدا صراحة. هذا المكان يعجبني، أنا جيت أكثر من مرة، حبيته فدائما أجيب صراحة. كما تلاحظون الأجواء حلوة. خليني طبعا شوية أحكي لكم هذا الموضوع المهم، هذا الموضوع الشيق. كل عام وانتم بخير ورمضان كريم. طبعا أكيد تعرفون أجواء رمضان، هذه الأجواء تختلف عن أجواء غير شهر، وتختلف من كل النواحي. يعتبر مو بس شهر يعني أنت تفتقد فيه يعني تزيد الألعاب وتزيد الطاعة، وإنما يعني حتى أجواءك قعدة عائلة اجتماعية، أجواء من ناحية حتى من ناحية الأكل والشرب يتغير نظامك الغذائي، وطبعا تصير الأمور تختلف عن الأشهر السابقة. وراح أحكي لكم بشكل علمي ليش الإنسان يصير عصبي بشهر رمضان المبارك دونا عن الأشهر الأخرى. يعني خاصة أنا دا أقصد خاصة أول أيام، وبعض الناس يعني بعض الناس متعودين على الصيام، فما راح يأثر عليه الصيام حتى لو بالأيام الأولى، إنه أصلا متعود ومحتاج على الصيام، فما راح يتأثر هواية يعني ما راح يصير عصبي عادة يعني أو غالبا. زين، طبعا يصير الإنسان عصبي خاصة الشخص اللي متعود على الصيام، وهنا يفتقد الإنسان. طبعا اكو يعني هواية، يعني احنا نقول هواية اشياء تخليه يصير عصبي ومتوتر. اولا طبعا الشغلة الاولى ان هو العادة اللي يتعود عليها او العادة الجديدة اللي مر بيها هي تختلف عن العادات اللي هو ماشي عليها طول السنة، فراح تصير عنده هذا الشد العصبي والنرفزة، لأنه العادة اللي متعود عليها هو عادة هو يأكل بنظام 3 وجبات أو 5 وجبات، أو يعني أوبن مفتوح، الأوبن إيت، الأكل مفتوح بأي وقت والشرب مفتوح بأي وقت وكله مباح بأي وقت، وحتى الأعمال اللي يقوم بها هي مفتوحة، أعمال بتقييد. يعتبر يعني نفسيا يعتبر رمضان هو تقييد إله، لأنه خاصة الشخص اللي ما يحب التقييد، الشخص الفري حر يعني. فهذا يعتبر الشيء الأول، هذا أحكي لكم إياه وفق الدراسة شيك عليها. هذا التقييد راح يخليه متوتر ويخليه نوعا ما عصبي فترة من خاصة الأيام الأولى بالشهر الفضيل. الشيء الثاني إنه هو الطعام اللي يتناوله والشراب اللي يتناوله في كل وقت، الطعام والشراب اللي يتناوله بكل وقت صار غير مباح له. كان طبعا المي يسيل الدم ويخففه، فهذا العامل يعمل في عدم جعل الدم مالته شديد السمك وشديد السخونة وقليل الضغط، يخفف عنه التوترات. لأنه لو كان يعني الدم الثقيل أو نسميه احنا الثقيل أو الدم هذا طبعا يرفع الضغط، هذا يرفع الضغط
يعني الدم الغير سائل وبشكل طبيعي، فيخليه متنرفز وعصبي. وأيضا بالنسبة للطعام، الطعام هو محتاج إنه ياكل الوجبات مالته، ملاء المعدة يقلل التوتر أحيانا، يعني يقلل التوتر ويخفف الضغط، لأنه أنت هنا من معدتك فارغة تكون، يعني بدك خاصة بالأيام الأولى أول 3-4 أيام، فراح طبعا تشد الأعصاب بشكل طبيعي، وراح يزيد التوتر، لأنه أنت المعدة راح تطلب الطعام، والطعام يعني ما راح يوفرها الدماغ، تطلب الطعام من الدماغ ما يقدر يوفرها لأن أنت ملتزم، وبالتالي راح يصير عندك شد ونرفزة وعصبية، وبالتالي راح تصير وتزيد العصبية. لكن كان الأشياء الأخيرة آخر شيء إنه هو الأشياء اللي كان يشاقها وكان يمزح وكان يتلاطف وكان يقول كلام هواية، الآن أصبح غير مباح له في رمضان، وحتى أحيانا يحس هذا تقييد له، وبالتالي توتره ويزيد ويزيد من التوتر مالته. طبعا هذا باختصار عن دراسة بسيطة، لأنه أنا أدرس لكم الأشياء اللي فيها أتكلم وأحدثكم حتى أفيدكم بهذه القناة، قناة الجودات. شكرا، مع السلامة.